السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما العادة البنات نشارك معكم ان شاء الله واحد العشية البنات هنايا خارجه مع بناتي ان شاء الله، مخرجاهم نديهم للشارع. ايوا صافي راكم عارفين، مع ال week-end كيبغيو يخرجوا، راكم عارفين الدراري ضروري خصهم يخرجوا. ايوا صافي، كما شفتوا هنايا البنات، كيقولوا لي ماما ندخلوا لهذا نشوفوه، ماما باغيين يتساراو، باغيين يشوفوا، باغيين يدوروا. المهم دخلنا عند هادو كيبيعوا داكشي ديال المضارب، الناموسيات، المجوره، الماريويات، يعني عندهم داكشي ديال كيبيع داكشي واقيلا ديال برا، فهمتوا؟ صراحة كيبيع داكشي زوين، المخاد عنده، يعني اي حاجة عنده صراحة. الناس تقنيط راه يكونوا عارفينه. كاين حدا الكتبيه، يعني عنده صراحة داكشي زوين، عنده كوفرليات، عنده هكا حتى الماعن، عنده داكشي ديال الماعن الطين، عنده يعني اللي بغيتوها عنده. ايوا صافي قالوا لي ماما والو ندخلو حتى هو نشوفوه، عشان كيمشيو لهاد الحانوت ماما خصنا ضروري ندخلو نشوفوه. ايوا راكم عارفين الدراري كنديروا لهم خاطرهم، كيخرجوا كيبغيو يشوفوا، يبغيو يتساراو، يبغيو يدوروا. ايوا صافي خرجنا من هذا، مشاو لهذاك ديال 100 ريال. ايوا صافي البنات كما شفتوا هنايا دخلنا لهاد البلاصة الحوايج حتى هنايا حتى هما عندهم. صافي درنا دوره خفيفة هكا، شفنا هنايا شنو بلاصة الماريويات، بلاصة الناموسيات. صراحة عندهم داكشي زوين، هاد المجوره ديال الصبابط، يعني صراحة داكشي زويون، يعني زويون الصراحة. ايوا هذا اللي كان لطيف. ايوا الواحد كيشوف المهم هاد المضربات البنات زوينين صراحة، هادو هما اللي بحال اللي هوائيين ولا المهم بحال داك المضربات صراحة زوينين. هادو الماريويات، كما شفتوا يعني كاين ما يدار صراحة. الله خصك يا اختي غير الفلوس خصك غير الفلوس يا اختي وتخرجي وتشري، وعطا الله ما يتشرى. والله العظيم البنات الا عطا الله ما يتشرى، كلشي كيعجبك، كلشي كتبغيه. سبحان الله نفسنا، سبحان الله كلشي ما كرهناش ناخذوه، كلشي ما كرهناش نشريوه، كلشي زعما حتى حاجة ما كلشي كيعجبنا، كلشي ايوا الحمد لله، الحمد لله البنات هذا اللي كاين. صافي كما شفتوا. ايوا بقاو هنايا، بقينا هنا كندورو هنايا، شوف هادي شوف هادي، كيحلوا هادي ويسدوا هادي، يحلوا هادي، ماما هادي شوفي هادي. ايوا راكم عارفين الدراري، حتى هما كتعجبهم اي حاجة كتعجبهم. ايوا هذا اللي كان الغزالات. المهم كما شفتوا بديت معكم هذا الفيديو، كنت نصورو معكم ان شاء الله مور العصر تقريبا خرجنا البنات، كنت نشارك معكم هاد الخريجه هادي. واخا البنات صراحة ما كنزعمش نصور، كنخاف نشد الناس، كنخاف نحرج شي حد. هذا تا طلبت منه عاد، قال لي غير صوري، يعني كتخافي تحرجي شي حد، كنخاف شي واحد يخطف لي تليفون، يعني هادو كلهم صراحة ما كنزعمش هذه الزعامه الصراحة ما فياش، يعني كنخاف نهز التليفون هكا في الزنقة ونخاف يديه ليا، يخطفوا ليا شي واحد بيديا، هادشي علاش كنخاف الصراحة. ايوا صافي داروا تشبعوا، اديتهم لهادي هنايا، خداو داك ملفاي، كريمة، خداو كريمة، خداو الرايب. ايوا راكم عارفين صافي هادشي اللي كان البنات. دوزنا معكم واحد العشية خفيفة وزوينه، خرجتكم هكا معايا شوية، بدلت شوية، الدار الدار الدار. ايوا صافي البنات هنايا كمنين رجعنا، رجعنا تقريبا مع شي المغرب. هنايا درت ليهم الروز البنات كما شفتوا، هنايا درت داك brochette ديال la dinde. صافي كما شفتوني قطعت ليه بصله، قطعت البصله رقيقه، درت الثومه، يعني تشحروا مزيان مزيان. صافي وهاد المطيشه كانت عندي في ال congélateur البنات، حتى هي جبتها، درتها. ايوا صافي درت العطريه، درت الخرقوم، سكينجبير، الفلفله الحمراء، درت البزار، درت القزبر ومعدنوس، يعني العطريه، درت الملحة، الزيت. صافي هذه هي العطريه اللي درتها البنات. والروز درت تقريبا شي جوج زلايف، صافي غسلته مزيان، خليته رطب، وعاد زدتو على المريقه ديالي. ايوا هذا اللي كان الغزالات صراحة جا بنين البنات، جا مشغول يديكم. ايوا قلت نشارك معكم هاد العشية. المهم. المهم ما نغبرش عليكم وهذه. ايوا هذا اللي كان الغزالات. المهم نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ما تنسونيش من ال like ديالكم وال partage ديالكم. شكرا لكم بزاف، شكرا الناس اللي كيكتبوا ليا، شكرا الناس اللي كيتفرجوا فيا، شكرا بزاف والله العظيم اللي خديكم، بارك الله فيكم. ايوا صافي هذا اللي كان الغزالات. دابا نسد على الكوكوط ديالي، نحسب ليها، ندير البوطه مهيله البنات ونخليه يطيب على خاطرو حتى كينشف. الصراحة كيجي واعر البنات والله العظيم، اللي كيجي بنين وزوين، ملي كتنقصوا عليه العافية كيجي واعر. ايوا هذا اللي كان الغزالات، تهلاو فراسكم.